السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيدا الملك اللي بدكم اياه اسمه فانجيلس، هالمرة بعرف اسمه الحمد لله. شرفتوا على قصري الجديد. اليوم رح تاكلوا احلى فطار من عنا، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام. بدناش اليوم تنعجقوا لانه بديش اسمع ولا صوت، بدي نام وارتاح. تفضلوا الأميرة وصلت. هي بنتي تفضلوا احكوا معها. هاي كيفكن؟ أنا سمعت عنكم قصص كتير، بتساعدوا المظلومين وبتقتلوا الأشرار. أهلين. عم يحكي مع بنات في رمضان. شو بدك تعرفي عننا؟ بدي أتعرف عليكم مثل الخلق مش من القصص. تفضلي اسألي. عن جد رحتوا على حرب؟ حروب الدنيا وحدة بدك. فيني أسمع كل القصص؟ من وين بنبلش لك؟ اي تمدش ايدك على. امشوا لأعطيكم قوتكم. بتعرف إنه أنت المفضل عندي؟ لأنه أنت حلو وشعرك أسود وعندك عضلات. merci merci. شو كول دغري أخذ الأميرة، مش متهاون أبدا. ايه والله ما بيستحيش. اخ والله كان يوم متعب السفر ومدري شو، بس الحمد لله هلا الملك والملكة بكون عندهم سحور اخو اخته. اخ شو هالتخت المريح. أوه. يا بلا شرف. ايش بك بي معاق اليوم؟ ما في غيرك المعاق، قاعد عم تحكي برمضان مع بنات. لك اذا قايمة عملها، مش انت اللي كنت محترم بيناتنا ومدري شو، قليل اخلاق. لا لك بدك تروق، مش انت اللي حبيت الأميرة أول شي؟ جاي قاعد عم تبهدلنا على الشرف ومدري شو. لا يا زلمة ما تخلط المواضيع ببعضها. بس صرت عم بحكي عنك سكتت. ها روح انقلع من اوضتي، يلا انقلع خلص فل عني، عن بدي نام، بدي فوق على فيق على. طيب ماشي. سيدي ما فقت على السحور ليه؟ ما رنش ال alarm، وين اخذوا لي تليفوني ليرن ال alarm؟ الله لا يوفقه. شو لون تليفونك لدورك؟ لا اوعك، ما بديش اياك تفتحه، قصدي انا ما عملت شيء، بس انه لا فقدت راسك. ايه الحمد لله تسحرنا وارتحنا. يي شو هذا اللي عم بتشدني؟ بسم الله. كلكم فيقوا. ليه هيك فيقتني؟ يي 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 معلم مو بالغلط، بس هيك فتحوا لهون ولا. هلا انت فيقتنا كرمال ما فيقناك على السحور؟ الله لا يوفقك يا كو، برمضان هيك بفيقوا العالم. فيقت لمرتي هيك بيصير؟ الله لا يسامحك. الحق عليكم انتوا اللي ما فيقتونيش على السحور، حدا قال لكم ما تفيقوني؟ بعدين تليفوني ضاع، حدا اخده، واكيد منه الملك، لانه شو بدهم فيه يعني، هن معه كل هالمصاري، شو بده التليفون؟ فاذا ما بتقولوا مين اخده بدي. هلا عم تفتش على تليفونك، بدكش ايانا نشوفه لانه في فضايح. والله بس شوفه بدي انشرك. استرج. بدكم تروقوا، نحن مش ببيتنا. ما هي المشكلة، ما فينا نفتش لأنه منه بيتنا وتليفوني ضايع ولو برمضان. يعني أنت متأكد إنه ضايع؟ لك وحياة الله لو ضايع ما حأسألكم يعني هلا ما فيقتونيش على السحور وبعد عم تقولوا عن كذا. قال انقلع نام وخلص ريحنا. دنيا رمضان يا كول، روح توب، ريحنا وريح حالك. على أساس نحن فريق بدكم تتركوني بلا تليفون، تليفوني ضايع يا جماعة. خلص خلص الله يسامحك. الله لا يسامحك. ليك ليك من الآخر مش راكبة معك. الله بعيد.